إذا كنت تستخدم كلود 5 فقط للدردشة في كلود، فأنت تضيع جزءا كبيرا من إمكانياته. اليوم سوف أريك كيف تجعل كلود لا يفكر فقط ويجيب، بل ينفذ أيضا باستخدام هيكسفيل ام سي بي، فمن خلاله يمكننا إنشاء صور وفيديوهات مباشرة داخل كلود. سنجرب عدة مشاريع حقيقية لنرى كيف يتعامل معها خطوة بخطوة. الفكرة بسيطة جدا، كلود سيكون العقل الذي يخطط للمشروع بالكامل، أما هيكسفيلد فهو الذي يتولى إنشاء الصور والفيديوهات وأصول الإبداعية، بدل أن يكتب عشرات البرونتات بنفسه. فنذهب إلى أين يتواجد MCP and CLI، نقوم بالضغط عليها مباشرة من العبارة الموجودة هنا MCP CLI، فتفتح لنا هذه النافذة. مباشرة نختار كلود كايجنت نعتمد عليه. لاحظ هنالك عدة ايجنت: تشات جي بي تي، كيرسر، اوبن كلاود، هيرمس. نستخدم كلود ثم نقوم بعمل نسخ لهذا الرابط. فنذهب مباشرة إلى كلود ونقوم بفتح حسابنا. يجب أن يكون الحساب برو. نذهب إلى اسم الحساب Setting، ثم نذهب مباشرة إلى أين يتواجد Connectors، ثم نقوم بالضغط على Add إضافة، ثم Add Custom Connector. فأقوم بكتاب في النيم Hexfield و Remove MCP Server URL. نقوم بلصق ونقوم بنسخه من موقع Hexfield ثم إضافة. فبعد لحظات يتعرف على الإضافة ويطلب منا عمل اقتران بين كلود وهيكسفيلد، فنقوم بالضغط على Connect. يتصل مباشرة بموقع هيكسفيلد ليسمح له بصلاحية معرفة الإيميل ومعرفة الشخص الخاص بالحساب، وأيضا استغلال موقع هيكسفيلد لتوليد الصور والفيديو. فقم بالضغط على Allow، أي أنني أسمح بهذا الأمر. فمباشرة تمت العملية بنجاح. لاحظوا تم تحويلنا لموقع كلود. لنتأكد هل تم الربط بنجاح، نعود مرة أخرى للسيتينغ ثم نذهب إلى كونكتر، فنرى أنه تم الاتصال بهيكسفيلد بنجاح. كلود سيكون العقل وهيكسفيلد سيكون اليدين لموقع كلود. المشروع الأول وهو فيلم لورد وور 2، الحرب العالمية الثانية. نبدأ بأصعب شيء، أطلب منه إنشاء مشروع كامل لفيلم عن الحرب العالمية الثانية. فنأتي إلى الدردشة ونختار أحدث نسخة وهي فيبل 5، ثم نقوم بنسق الأمر التالي ونقوم بإرساله. فلاحظوا في البرومبت أنني لم أحدد أي موديل يستخدمه، سواء للصور من جي بي تي أو نانو بانانا، أو فيما يخص الفيديو كموديل سي دانس 2 أو كلين أو جيميناي أومني. لم أحدد، أترك المجال لكلود، هو من يفكر في المشروع ويختار أفضل طريقة لتنفيذه باستخدام هاتسفاند. فنلاحظ حاليا سوف يتم توليد الأمر. نقوم بالضغط على always allow، أي أنني أسمح دائما لك باستغلال موديل الخاص بهيكسفيلد لتوليد المطلوب من الكلود. فنلاحظ هنا يطلب منا السماح باستغلال كلود لإنشاء صورة للبرومبت السابق. سوف يقوم بتوليد صورة باستخدام نانو بانان برو. لاحظ كلود اختار نانو بانان برو وقام بوضع برومبت مطلوب بحيث يقوم بإنشاء ما تم شرحه سابقا. ونقوم بالضغط على always، أي كم صورة نريد، فيمكننا التغيير والتعديل عليه في البرومبت بإنشاء عدة صور وعرضها، لكن نتركها على أساس صورة واحدة وبالأبعاد التالية. فبعد لحظات كانت النتيجة كما يلي. قام باستغلال المطلوب من إنشاء بوستر لإعلان فيلم، 20 ثانية لمشهد ترايلر، وكثير من الأمور بالإضافة إلى الصور وكل ما هو مطلوب. فنلاحظ هذه الصورة لبوستر للحرب العالمية الثانية على هذا النحو، يمكننا الضغط عليه وتكبيرها، ويمكننا تحميلها بالضغط على download ثم تفتح بالضغط على open link. هنا لاحظوا هذا فيما يخص البوستر. فيما يخص الصور الخاصة بالإعلان الترويجي، فلاحظوا هذه عدة صور. لاحظوا هذه صورة وهذه صورة وهذه صورة، وأيضا المطلوب صورة لشخص حزين سواء بالفوز أو بالخسارة. وأيضا فيما يخص الفيديوهات بإنشاء فيديو إعلاني، فلاحظوا هذا الفيديو الإعلاني. الفيديو الإعلاني تم توليده مباشرة. اختار سينما ستوديو فيديو 3 وهو أحدث نسخة والمدة 10 ثواني. لاحظ هنالك فيديو ثاني آخر حدث فعل، يكفي فقط الذهاب إلى هيكسفيلد ثم اختيار الموديل الذي تم التوليد به وإعادة توليده، أو مباشرة بالطلب بهذا الأمر من كلود. وفيما يخص الثامبلاين الخاص بهذا التريلر، فلاحظوا الثامبلاين الخاص بهذا التريلر في اليوتيوب باستخدام نانو بانانا برو. وأيضا فيما يخص
صورة vertical لمنصات التواصل الاجتماعي. لاحظ. المشروع الثاني لعبة لنجربها كمشروع مختلف تماما. سوف أطلب من كلود أن لا ينشئ صورا فقط، بل يفكر في كل عنصر من عناصر اللعبة في البرومبت التالي، ثم يطلب منه إنشاء كل جزء. فقم مباشرة بإرساله وننتظر لحظات إلى أن يتم تبريد الصور وكل ما هو مطلوب انطلاقا من البرومبت التالي الخاص بإنشاء لعبة كاملة عسكرية. فنلاحظ هذه النتيجة: تم إنشاء بوستر للعبة، أيضا لشخصيات اللعبة، لأسلحة داخل اللعبة، للمركبات داخل اللعبة والمدينة ولوجو اللعبة، بالإضافة إلى الواجهة الأمامية للعبة والواجهة الثامبلاينز الاحترافية للعبة وصور داخل اللعبة. هذه صور داخل اللعبة، بالإضافة إلى إنشاء فيديوين ترايلر للعبة. لاحظ أول فيديو والترايلر الثاني الخاص بشخصية العدو. على هذا النحو كمشروع أخير سأرفع لقطة شاشة لقناتي عبر اليوتيوب وأطلب من كلود أن يحللها وكأنه مستشار يوتيوب محترف، ثم يستخدم هيكسفيلد لإنشاء هوية بصرية كاملة وأفكار جديدة للقناة. فنذهب مباشرة إلى قناتي وأقوم بعمل سكرين شوت لها. مباشرة نقوم برفعها هنا وأرفق له البرومبت السابق والأمر المطلوب منه أعلى. فتظهر النتيجة على هذه الحال. قام بتحليل القناة انطلاقا من الصورة المرفقة وسوف يرى ما هو المطلوب لكي تنجح القناة كاستراتيجية جيدة، بحيث اتبع إحصائيات القناة وعدد مشتركي القناة. فنحن نقترب من 100,000 متابع حاليا. نقوم باستغلال الهيتفيل لإنشاء الصور. استخدم نانو باراتو لإنشاء البانر الخاص بالقناة في مكان البانر السابق، لكنني ما زلت أفضل البانر الخاص بي. Don't forget to be happy دائما وأبدا، وتوكل على الله هو أولا. ثم فيما يخص لوجو القناة فقد قام بإنشاء اللوجو التالي. اللوجو عبارة عن لوجو 3D، لكن ما زال اللوجو السابق بسيط وهو أجمل. هذا اللوجو جيد في طباعة التيشيرت. وهنا قام بإنشاء عدة ثامبلاينز فيما يخص القناة لكي يرتفع السيتيات على هذا النحو، مجموعة من الثامبلاينز. وأنشأ أيضا فيديو إعلاني لمدة 5 ثواني كافتتاحية للقناة. أنا لا أحتاج هذه الأمور، فقط للتجربة قم بإلغاء الصوت. فلاحظوا، هذه هي التجربة على هذا النحو. هذا الشعار يبدو جيد. وأيضا يوتيوب شورت براندين وفيسبوك بوست وإنستغرام بوست وموقع الإلكتروني. ربما مستقبلا نقوم بإنشائه لتعليم الذكاء الاصطناعي والبرمجة. وفيما يخص التجارة، الألوان التي قام بالاعتماد عليها فيما يخص إنشاء هذا الأمر، بالإضافة إلى عدة معلومات. أكثر شيء أعجبني هو أن كلود أصبح يفكر كمدير إبداعي، بينما هاكسفيلد يتولى التنفيذ. إذا كنت تستخدم كلود في إنشاء المحتوى، فربطه مع هاكسفيلد MCP يجعل سير العمل أسرع وأكثر احترافية، لأنك تعطيه الهدف وهو يتولى التخطيط. إذا أردت تجربة هاكسفيلد بنفسك ستجد الرابط في أول سطر من الوصف، وأيضا في أول تعليق مثبت. هذا ما كان في فيديو. كان معكم أيمن داف، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.